النهارده أنا عايزة أتكلم معاكم على حاجة اسمها the humming voice أو the humming noise. الاتنين زي بعض. دولت في أمهات كتيرة جدًا لمّا بتكلمني وإحنا بنعمل المتابعة بتاعتنا بعد ما يكون لبسوا الباوتش خلاص، فبتسألني هو ليه أنا سامعة الصوت ده؟ أنا عايزاكِ بقى تستمتعي بالصوت ده، لإن هو ده الصوت إن الطفل نايم في deep sleep. يعني نوم عميق، يعني ابتدى يتحرك من كونه طفل نايم نوم هو اللايت سليب اللي هو بنسميه النوم الخفيف إلى النوم العميق. والنوم العميق ده هو اللي احنا محتاجينه في أول 3 شهور مع طفلك عشان يبتدي إن هو ينمو المخ والقلب والرئة. وهو ده الفترة اللي الطفل بيحتاجها النوم العميق. يعني أنا النمو مش بس الأكل، يعني مش بس إن هو يبقى بيرضع، مش إن هو بيبقى أكل كويس يبقى هو كده خلاص هينمو، لأ، هو النمو ده بيبقى من برّه، لكن النمو اللي جوّه اللي هو بتاع الأعضاء بيكون أعضاء جسمه قصدي، إن هو يبقى نوم عميق. فأول ما بتحطيه جوّه الباوتشي صح ومضبوط وسِبتيه بعد الرضاعة ب20 دقيقة، هتلاقي طفلِك بدأ إن هو ينام نوم عميق وهيبتدي يطلّع الصوت ده. وطبعًا هو ده النمو المطلوب أول 3 شهور عشان خاطر طفلِك يقدر ينمو في المُخ والقلب والرئة، وبعد كده من أول الشهر الرابع يبدأ بقى إيه، يبقى مستمتع بإن هو نظره بدأ يزيد بنسبة 85 ل90%، فيبتدي يشوف أفضل شوية، يبتدي إن هو يلاحظ معاكِ، وهنا بداية إدخال الروتين بتاعِك. لكن قبل كده ده مش وقت إدخال روتينِك، روتينِك من أول الشهر الرابع إن شاء الله. وأتمنى كده أكون وضّحت لكم إيه هو الhumming noise، وما تقلقوش الصوت ده من أجمل الأصوات اللي تقول لِك إن أنتِ ماشية صح، بس عمرِك ما هتعرفي توصلي للhumming noise أو الhumming voice بتاعة الطفل إلا لمّا تحطيه جوّه confinement pouch.